مشاهدينا الكرام، أرحب بكم في هذه الحلقة الجديدة من حلقات بكل وضوح. معكم رشيد، أرحب بكم على قناة الكرمة وعلى مواقع التواصل الاجتماعي. موضوعنا لهذه الحلقة بكل بساطة هو الله والشيطان في القرآن. هذا الموضوع في الحقيقة واحد من أهم المواضيع، لأنه يسلط الضوء على شخصية الله وشخصية القرآن. طبعا لا نستطيع أن نغطي في ساعة واحدة كل النصوص القرآنية المتعلقة بهذا الأمر، لكن سأكتفي بذكر أهم المواضيع، ولكم في النهاية كباحثين أن تكملوا الموضوع كالعادة. إذن سأبدأ في طرح الموضوع، وهو الله والشيطان في القرآن. وطبعا هذا الموضوع سأبدأ فيه من البداية في القصة القرآنية التي تذكر لنا الصراع الذي حصل بين الله والقرآن بسبب موضوع خلق آدم وطلب السجود، طلب الله من الملائكة أن يسجدوا لآدم. خلينا نقرأ النص من سورة الأعراف الآيات 11 إلى 18. جاء فيها: ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. قال: ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال: أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. قال: فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج فإنك من الصاغرين. قال: أنظرني إلى يوم يبعثون. قال: إنك من المنظرين. قال: فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. قال: اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين. إذن هي صراع بين الله والشيطان، والله هو المفروض هو مصدر كل الخير، والشيطان مصدر الشر، وابتدأت من هذه القصة. طبعا هذه القصة غير موجودة في كتب المسيحيين واليهود الرسمية اللي هي الكتاب المقدس، لكنها موجودة خارج الكتاب المقدس واقتبسها القرآن، وليس لها علاقة بالكتاب المقدس عند المسيحيين واليهود. إذن هو الصراع. إبليس رفض أن يسجد لآدم، فطلب منه الله، بعدما طلب منه الله السجود فرفض واستكبر ورفض أن يخضع لهذا الأمر، فطرد من الجنة. وكان هناك حوار، طلب منه أجل، أنه ممكن تعطيني مهلة لغاية يوم يبعث الناس يوم القيامة. قال له: خذ مهلة. قال: خلاص أنا سأغوي الناس. قال: لو أغويتهم سأدخلهم جهنم أنت وياهم. يعني باختصار شديد إحنا ضحية صراع بين الله والشيطان. الإنسان هو ضحية صراع، واحد يهدد الثاني يقول له أنا سأخذ بتوعك، الثاني يقول له لو أخذتهم حارميك أنت وياهم في جهنم، روح اعمل ما تستطيع. وردت القصة أيضا في صور كثيرة، لكن أنا أخذ بعض الصور التي توضح هذا الأمر. نفس الشيء، يعني قال ربي أنظرني في سورة الحجر 30 إلى 43، نفس القصة لكن بصيغ مختلفة. قال ربي فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال: فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. ثم قال ربي بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. قال: هذا صراط علي مستقيم إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين. طبعا هنا نوع من السذاجة، يعني ما معنى إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين؟ يعني ما هو إما ما يكونش عليه سلطان إما فيه سلطان، لا، مع ليس لك عليهم سلطان إلا اللي قدرت تأخذهم، إلا من اتبع. ما هو خلاص، ما هو لو استطاع أن يأخذ، يعني إيه ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك. ما هو خلاص لو اتبعوه خلاص عليهم سلطان طبعا، يعني خلاص المفروض أنه ليس لك عليهم سلطان. والشيطان يقول له لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. إيه يعني إلا عبادك منهم؟ ما هو يريد أن يغوي الجميع، كيف يستثني المخلصين؟ ما هو
يا إما إنه في قدرة على التأثير، يا إما ما فيش. الاستثناء يعني بأي نوع كان، لكن خلينا نمشيها، يعني ما فيش مشكلة. ثم نأتي إلى المفروض بحسب هذه القصة أن الشيطان يريد الشر للإنسان، الله يريد الخير. الشيطان يريد أن يغوي الناس، الله يريد أن يهدي الناس. صراع بين الشر والخير. صراع بين الشر والخير موجود في كل الأديان، لكن في القصة القرآنية مجسد هنا بسبب رفض السجود بالضبط. أنه إبليس رفض أن يسجد، فحصل هذا العداء بينه وبين الله، وصار محور الصراع أو مادة الصراع هي الإنسان. طب خلينا نشوف، المفروض أن صفات الله تكون مناقضة لصفات إبليس، أنه الله يكون مصدر الخير كله، الشيطان مصدر الشر كله، ولا يمكن الخلط بين الشخصيتين. فهل هذا هو الواقع أم أن الشيطان يتبادل الأدوار مع الله في القرآن؟ خلينا نشوف. البداية نبدأ بسورة النساء. يقول: ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت، يريد أن يتحاكموا إلى غير الله، إلى أوثان، إلى أشخاص، إلى غير ذلك، وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. الآية طبعا في أسباب النزول يقولون أنه كان في شخص منافق وشخص يهودي، اليهودي أراد أن يحتكم المسلمين، المنافق أراد أن يحتكم إلى اليهود، ما علينا. المهم في الآية الشاهد أنه يريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. الشيطان يريد أن يضل الناس، الشيطان شرير، الشيطان مصدر الشر. وطبعا أنا أتفق مع هذا التحليل، أنه الشيطان يرمز إلى الشر، هو مصدر الشر، الله يرمز إلى الخير، هو مصدر الخير، الله مصدر كل الخير، الشيطان مصدر كل الشر. المشكلة أن الله أيضا في القرآن يضل الناس. أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء. سنأتي على زين له. زين مبني المجهول، طبعا هنا لن يستطيع المسلمون أن يقولوا لنا من زين له سوء عمله، هل الله أم الشيطان؟ وسأشرح فيها بالتفصيل. من الذي زين للإنسان سوء عمله فرآه حسنا؟ هو شيء شرير لكن رآه حسنا. من الذي قام بتزيين هذا العمل؟ هذا ليس هو النقطة هنا. النقطة أن الله أيضا يضل من يشاء. بعض المسلمين من المرقعين يقولون من يشاء هنا تعود على الإنسان، أن الله يضل من يشاء من الناس، من يشاء الضلال. طبعا هذا غير صحيح، لأن هناك آيات كثيرة أخرى توضح أن الفاعل هو الله وليس الإنسان هنا. ويهدي من يشاء، يعني الذي يشاء هنا المشيئة تعود إلى الله وليس إلى الإنسان. ما دليلي؟ الله هو الفاعل، من يشاء الله، هنا الله مرفوع هو الفاعل. من في سورة الأنعام 39 من قال لكم أنه يشاء في الآية بتاع فاطر مثلا هي تعود على الإنسان، أعطوه سورة الأنعام 39 من يشاء الله يضلله، يعني المشيئة تعود إلى الله والضلال يعود إلى الله. ومن يشاء طبعا الله يجعله على صراط مستقيم. فالله هو الذي يشاء يحط هذا على صراط مستقيم ويحط هذا على الضلال. ما كانش فيه داعي للصراع مع الشيطان. كان يقول له الشيطان يقول لله أنا سأضله، ويقول له لا عليك، أنا أقوم بهذا الفعل أصلا، يعني أنت مش لن تضيف إلى فعلي أي شيء، أنا أصلا أقوم بفعل الضلال وبفعل الهداية الاثنين، فأنت روح ارتاح تقاعد وروح لك إلى مثلا هايتي مثلا وخذ لك فاكيشن هناك، لأني أنا أقوم بالفعلين. ففي سورة الأنعام 125 في أنا قلت هايتي مش مكان للاستجمام، في هاواي أو في جزر الكاريبي أو في أي مكان. هايتي آخر مكان يمكن يروح له للاستجمام. لكن على العموم الفكرة أنه فكرة الضلال أو فعل الضلال يقوم به الله في القرآن، يشترك الله في فعل الضلال مع الشيطان. فمن يريد الله، أهو مرفوع هنا أيضا فاعل، فمن يريد الله أن يهديه، يعني الله هو الذي يريد الهداية، يشرح صدره الإسلام. طيب والثاني ومن يريد أن يضله، من هنا؟ الله. من يريد أن يضله الله يجعل صدره ضيقا
حرجا كأنما يصعد في السماء. إذن الله يقوم بفعل الضلال مثل الشيطان. مفروض أنه صراع بين الخير والشر، بين شخص يريد الضلال للناس وشخص يريد الهداية للناس. لكن في القرآن يشترك الشيطان والله في فعل تضليل الناس. هم الاثنان يقومان بتضليل الناس، بل الله أشطر من الشيطان في تضليل الناس كما سنرى لاحقا. ومن يضلل الله فما له من هاد. يعني اللي أضل الشيطان ممكن يهديه الله، لكن الذي أضله الله مش ممكن يهديه الشيطان ولا أي شخص في العالم. ما له من هاد. يعني إضلال الله للناس أسوأ من إضلال الشيطان للناس. وهذا موجود في التفاسير. يقول الطبري: من أضله الله عن إصابة الحق والهدى، ما قدرش يوصل للحق والهدى بخذلانه إياه، فما له أحد يهديه لإصابتهما، لإصابة الحق والهدى، لأن ذلك لا ينال إلا بتوفيق الله ومعونته. ما فيش حد سيستطيع، وذلك بيد الله وإليه دون كل أحد سواه. الشيطان ليس له يد في ذلك ولا أي إنسان، بل الله هو الذي أضله فليس له من هاد. بل في سورة الشورى يقول: ومن يضلل الله فما له من سبيل. لن يجد الطريق للهداية أبدا من أضله الله. ويقول الطبري هنا يفسر هذه الآية: ومن يخذله عن طريق الحق فما له من طريق إلى الوصول إليه. خلاص، لو أضلك الشيطان عندك أمل، لو أضلك الله ما فيش أمل خالص، لأن الهداية والإضلال بيده دون كل أحد سواه. إذن من الأخطر هنا في فعل الضلال؟ شيطان أم الله؟ الأخطر هو الله. في شيء آخر، الشيطان في القرآن يريد أن يوقع بين الناس العداوة والبغضاء. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء. جميل جدا. يعني هذا الكائن مصدر الشر طبعا لا يريد للناس أن يعيشوا سعداء، أن يعيشوا في سلام. إذن يصفه القرآن بأنه مصدر للعداوة والبغضاء، ويستخدم وسائل كثيرة مثل الخمر والميسر، ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. يعني الله يريد أن يجعل بينكم العداوة والبغضاء، تسكر، تصير تسب، الثاني يضرب، تقامر، تربح، تصير يعني تتخاصم أو تخاصم الشخص الآخر الذي خسر، ويصير الذي خسر يريد أن يضرب الذي ربح، وهكذا. فكل هذه الأفعال في نظر القرآن يستخدمها الشيطان ليوقع العداوة والبغضاء بين الناس. جميل جدا. مشكلة أن الله أيضا يقوم بهذا العمل. يقول في سورة المائدة 14: ومن الذين قالوا إن النصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء. نفس الشيء، العداوة والبغضاء، العداوة والبغضاء. من الذي فعل؟ أغرينا. الناء الدالة على الفاعل هنا الله، إلى يوم القيامة. يعني الله حط بين النصارى، بين فرق النصارى العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة، وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون. يوم القيامة هيقول لهم كاميرا خفية، هوبا، كل الخناقات اللي كانت بينكم أنا اللي كنت عامل الفيلم كله، أنا اللي مخرج الفيلم كله. هل هذا كلامي؟ لا طبعا. نشوف ماذا قال المفسرون. تفسير الطبري أقدم التفسيرات للقرآن، يقول يعني تعالى ذكره بقوله فأغرينا بينهم، حرشنا بينهم. بالمغرب حرشنا نقولها، حرشنا يعني حرش هذا على هذا، حرش واحد ضد الثاني. الله يحرش الناس بالناس. عن العوام قال سمعت النخعي يقول فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء، قال أغرى بعضهم ببعض بخصومات بالجدال في الدين. يعني الله هو المتسبب في النزاعات الدينية بين المسيحيين وبين فرقهم، والنزاعات حول شخصية المسيح، شخصية الروح القدس، وكل هذه المجامع. يعني القرآن والمفسرون يقولون أن الله هو الذي كان السبب في هذه النزاعات. طيب لماذا تلومون المسيحيين؟ لماذا تتهمونهم بالنزاعات؟ ما هو المخرج هو الله الذي أخرج هذه النزاعات وقام بها وخطط لها، والمسيحيين مش عارفين ولا دريانين. اللي كتب السكريبت واللي كتب السيناريو واللي قام بالأدوار وحط كل واحد، اللي عمل كل الفيلم هو الله.
يعني الشيطان يقوم بالعداوة والبغضاء بين الناس. هو الله قال له أنت ما تعرفش، أنا أفضل واحد في هذا العمل، خليك على جنب، خد لك فاكيشن، أنا سأقوم بالعداوة والبغضاء بين الناس. مش هذا فقط، بل بين اليهود أيضا. يتحدث في المائدة 64 عن اليهود، يقول وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة. كلهم النصارى واليهود إلى يوم القيامة، كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأ الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين. الله ألقى بين اليهود العداوة والبغضاء. شيء آخر، نأتي إلى النسيان. احنا كنا في يعني كل ما نسيت تقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، لأنه كان في نظرنا كمسلمين أن النسيان من الشيطان. يعني لما تذكر اسم الله تستحضر، تعود لك الذاكرة. الشيطان عندنا في الإسلام كان أنه يتحكم في ذاكرة الإنسان، ممكن ينسيك أشياء. من وين أخذنا هذا؟ أخذناه طبعا من العقائد الإسلامية، سواء في القرآن أو في الحديث. وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره. الخطاب هنا موجه لمحمد، قال له إذا رأيت الناس يخوضون يعني يسخرون أو يطعنون في آياتنا أعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره. إما ينسينك الشيطان، واضح أنه محمد كان أحيانا يستمر ولا ينتبه لهذا الأمر، فقالوا إذا أنساك الشيطان هذا الأمر فلا تقعد بعد الذكرى، لما تتذكر ما تقعدش مع القوم الظالمين. فإما ينسينك الشيطان. من الذي كان ينسي محمدا؟ الشيطان. من الذي كان له سلطان على ذاكرة محمد؟ طيب فين عبادك المخلصين، وفين إنه ليس لك عليهم سلطان، وفين هذا الأمر؟ أهو الشيطان كان يتحكم حتى في ذاكرة محمد. إما ينسينك الشيطان. الشيطان كان ينسي محمدا هذا الأمر. طيب الشيطان يتسبب في النسيان في آيات كثيرة. في قصة فتى موسى مع قصة الخضر في سورة الكهف طويلة عريضة. قال الفتى أرأيت إذ آوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت. كان عندهم حوت يريد أن يأكلوه في الغداء، طبعا الحوت شاف الماء وقفز وهرب وما خدوش بالهم ونسيه الفتى، وبعد ذلك ذكر موسى. قصة ما علينا، أنا تناولتها في حلقات أخرى. قال أنسانيه الشيطان، يعني إلا الشيطان، وما أنسانيه إلا الشيطان، يعني الشيطان هو اللي نساني أذكرك بفكرة الحوت. الشيطان بينسي. طبعا الله أيضا يقوم بهذا الفعل. في البقرة 106 ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها. الله ينسي محمد وينسي الصحابة آيات من القرآن. مش فقط أنه الشيطان يقوم بعمل النسيان، لا، الله أيضا في القرآن وينسي القرآن، مش أي شيء، ينسي القرآن. مفروض أنه الشيء الجميل ما ينسكش وينسك الشيء الشرير، لا، هو ينسك حتى القرآن المفروض، يعني لو كان القرآن شيئا جميلا. والمشكلة أنه ما ننسخ من آية أو ننسها جاءت في مصحف عبد الله بن مسعود ما ننسك يا محمد من آية أو ننسخها نجيء بمثلها. ننسك فذلك تأويل النسيان. الله هو الذي يتسبب في نسيان الآيات. والأحاديث كثيرة، رحم الله فلان أذكرني آية أنسيتها، يعني في آيات كثيرة أن الله ينسي محمدا الآيات. الاثنان يشتركان في فعل النسيان. بل إنه القرآن واحدة من الأشياء الغريبة. طب فين سنقرئك فلا تنسى، سنقرئك القرآن يا محمد فلا تنسى. طيب ما بينسى إلا ما شاء الله. طب إيه لازمتها كلها طالما أنك تنسيه؟ سنقرئك فلا تنسى، الاستثناء إلا ما شاء الله. طيب خلاص ما لهاش لازمة أصلا، يعني خلاص اقرأ وخلاص، ستنسى البعض وسيبقى البعض. إيه معناه سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله؟ يعني الله يشاء النسيان، الله يشاء النسيان، يعني يتسبب في النسيان ويشاء النسيان في بعض الأحيان. طيب في مسألة أخرى،
الشيطان توعد في القصة المعركة أو الصدام بينه وبين الله في بداية الخليقة. الشيطان توعد بغواية الناس وتزيين الأعمال الشنيعة لهم. قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين. بيقسم أنه خلاص أنا سأزين لهم أعمالهم القبيحة وأغويهم أجمعين. الشيطان توعد بهذا الأمر. هل فعله بحسب القرآن؟ نعم. سورة الأنفال الشيطان وفى بوعده. الشيطان يزين للناس أعمالهم الشريرة. وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم إلى آخره. الشيطان زين للناس أعمالهم الشريرة. شيء طبيعي أن تكون شخصية الشيطان بهذا الشكل في القرآن، لأن المفروض أنه كائن شرير مصدر للشر يزين الشر للناس. طيب فين المشكلة؟ لحد الآن ما فيش مشكلة. نرى هذا في آيات أخرى في سورة النحل مثلا 63: تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم. ما بيزينش لهم أعمال الخير، بيزين لهم أعمال الشر. مثلا واحد يقتل، يقول له الشيطان القتل جميل، قبل أن يقدم على هذا الأمر يقول له القتل جيد، القتل سيخلصك من فلان، يروح هو قاتل. فالشيطان بيدبس الناس باللغة المصرية أو يورط الناس، فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم. بيخلي الشيء القبيح يبدو جيدا حتى يقوم بتوريطهم. حتى الشرك مثلا وجدتها في سورة النمل، قصة سليمان مع ملكة سبأ: وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم. هذا في الريبورت اللي جابوا الهدهد. قال وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم. الشيطان زين لهم الشرك، عبادة الأصنام أو عبادة الكواكب. إذن إلى هنا الأمور ماشية يعني بحسب السياق، هي يعني مفيش أي إشكال فيها لحد الآن. الأنعام 43: فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. جميل جدا. مشكلة أن الله يقوم بنفس العمل. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة كفار، يعني زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون. مين اللي خلى أعمالهم الشريرة تبدو جميلة؟ الله. زينا. الفاعل هنا هو الله. أولئك الذين لهم سوء العذاب. مشكلة هيعذبهم. مين اللي خدعهم؟ مين اللي غشهم خلى الشيء القبيح يبدو جميلا في عيونهم؟ الله. وبعد هذا بيعذبهم. من يقوم بهذا الدور؟ الشيطان. ما كنت في الأول في الصراع تقول له شكرا كل ما ستفعله، لا حاجة لأن تقسم بأنك ستزين لهم أعمالهم الشريرة. أنا سأقوم بهذا الدور. شكرا يا شيطان، لأن أنا فيه الاثنين. الله في القرآن فيه الاثنين، فيه الله والشيطان، ما يحتاج شيطان آخر. الله في القرآن فيه شخصان يقوم بدور الله وبدور الشيطان في نفس الشخصية. إذا كان المسلمون يعيبون على المسيحيين أنه عندهم أقانيم 3 مشتركة في الخير، مشتركة في الفداء، مشتركة في الخلاص، مشتركة في كل شيء، فأنا أعيب على المسلمين أن عندهم أقنومان على الأقل في الله، عندهم الله والشيطان في نفس الشخصية. الله يحبب للناس قبيح أعمالهم. ده مش كلامي، تفسير الطبري. زينا لهم أعمالهم يقول حببنا إليهم قبيح أعمالهم. مش كلامي، كلام واحد من كبار مفسر الإسلام، قال حببنا إليهم قبيح أعمالهم. في إله بيحبب للناس الشر، يحبب لهم القتل، يحبب لهم الزنا، يحبب لهم السرقة، يحبب لهم قبيح أعمالهم. هل هذا إله؟ هل هذا مصدر الخير؟ وسهلنا ذلك عليهم، يعني فاسيليتيتد الأمور. يعني بدل ما يلاقيها صعبة أنا هقتل وأجيب، لا تفضل السكين من عندي، يعني شكرا، تفضل أنا أديك علي، يعني ما فيش مشكلة. سهلنا. طبعا أنا أبالغ في الوصف هنا لتبسيط الصورة، لكن فعلا سهلنا ذلك عليهم، سهلنا عليهم قبيح أعمالهم أو سهلنا عليهم ذلك. هل هذا في آية واحدة؟ لا، آيات كثيرة. الأنعام 108:
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم كذلك زينا لكل أمة عملهم. الله يعني ما زينش فقط، كل أمة ارتكبت الشر الله كان داخل فيها، كل أمة زينا لهم. يعني هتلر لما كان بيقتل كان بيشوف القتل جميل، مين المخرج؟ الله زين لأمة النازية أعمالهم. طب الناس اللي بيقتلوا بالكيماوي وبكل الأدوات الشنيعة اليوم كذلك زينا لكل أمة عملهم. بيشوفوه حلو، مين اللي عامل المسرحية وبيخلي الشيء الشرير يبان خير؟ الله. طيب ليه تزعلوا لما يقوم حد مثلا في الصين بيضطهدوا المسلمين الإيغور أو بيعملوا لهم هذا العمل؟ مين اللي زين لهم هذا العمل؟ اسألوا أنفسكم. ما هو في إشكالية في القرآن، الله والشيطان يشتركان في نفس العمل، أو كما قلت أن الله والشيطان فيه الاثنين، الله فيه الاثنين، فيه الله والشيطان. قال ابن عباس زينا، ما معنى زينا لكل أمة أعمالهم؟ زينا لأهل الطاعة الطاعة ولأهل الكفر الكفر. جميل جدا في تفسير القرطبي. ابن كثير قال زينا لهؤلاء القوم حب أصنامهم. مين اللي خلاهم يحبوا أصنامهم؟ الله. والمحاماة لها والانتصار، يعني يدافعوا عنها وينتصروا لها. كذلك زينا لكل أمة من الأمم الخالية على الضلال عملهم الذي كانوا فيه. يعني كل عمل ضلال حصل في الكون منذ بداية الخليقة إلى اليوم، من المشترك في تزيين هذه الأعمال؟ الله نفسه. طب هل كنت في حاجة إلى الشيطان يا هذا الإله في القرآن؟ لم تكن بحاجة إلى الشيطان، فيك ما يكفي، بل أنت تتقن الأمور أفضل من الشيطان أيضا. طب المشكلة أنه في بعض الآيات مش واضح مين اللي زين، لأنها مبنية المجهول. في سورة الرعد 33 بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل. طب المفسرون زين، الفاعل هنا من اللي زين للذين كفروا؟ تخيلوا أن المفسرين ما عرفوش هل هو الشيطان أم الله. أنا بجد يعني لا أمزح. تفسير القرطبي قرأ ابن عباس ومجاهد بل زين، يعني هي زين. ابن عباس قال زين للذين كفروا مكرهم، مسمى الفاعل. وعلى قراءة الجماعة زين، فالذي زين للكافرين مكرهم الله تعالى. وقيل الشيطان. مختلفين. ليه اختلفوا؟ مش عارفين مين اللي زين، الله ولا الشيطان، لأنه الاثنين بيقوموا بنفس العمل. فاختلط الأمر على المفسرين، مين اللي بيزين للكافرين في هذه الآية؟ البعض قالوا الله والبعض قالوا الشيطان. أنا أقول لهم حطهم الاثنين في واحد. الله والشيطان هم واحد في هذا العمل، مشتركين متأمرين على الإنسان اللي هو ضحية بينهم. الاثنين بيزينوا له أعماله. طب لو الشيطان من جهة يزين لك أعمالك والله من جهة يزين لك أعمالك، تفتكر ستفلح في هذه الدنيا؟ ما هو خلاص الاثنين متأمرين عليك. مفروض انه واحد يدافع عنك وواحد ضدك، مفروض انه واحد يهديك وواحد يضلك، مفروض واحد يجرك لهنا والتاني يجرك لهناك. لا، في القرآن الله بيساعد الشيطان على فكرة. زين لهم، انا حزين لهم ايضا، معلش، وتزييني افضل من تزيينك على فكرة. طب في سورة محمد 25 الشيطان يملي للناس إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم. أملى اختلف فيها المفسرون كالعادة، لكن قال لك إنه يعني اداهم مدة، يعني أمد لهم، أملى يعني يمدد، وهذا مش كلامي. يعني الطبري قال مد لهم الشيطان في الأمل، وعدهم طول العمر إلى آخره. المهم أملى هي يمدد. قال إن الذي أملى لهم في الأمل ومد في آجالهم الله. اختلط عليهم من الذي أملى، لأنه في قراءات. وأملى لهم هنا الفاعل ما عرفوش هل هو يعود على الشيطان أم الله. من الذي أملى؟
قاله الفراء، قال الذي مد في آجالهم هو الله، ومن قرأ وأملى لهم فالفاعل اسم الله تعالى، وقيل الشيطان. برضو اختلفوا في هذا الأمر، من الذي يملي؟ مفروض أنه بحسب الآية الفاعل يعود على أقرب مذكور، لأنه ضمير مستتر يعود على أقرب مذكور. إن الذين ارتدوا على أدبار من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم. في قراءة وأملي لهم، وأملي لهم الضمير هنا يعود على الله، سول لهم وأملي لهم. إذن ما عرفناش الشيطان والله يشتركان في هذا الفعل. في سورة القلم واضح أن الله بيعمل نفس عمل الشيطان، فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين. هنشوفها إن كيدي متين، لكن الآن خلينا مركزين على أملي لهم. الشيطان يملي والله يملي، يشتركان في نفس الفعل. في الأعراف 182 و83 يقول والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين. وأملي لهم أيضا إن كيدي متين. سنستدرجهم، خلي بالك، سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. ما معنى ذلك؟ يقول تعالى ذكره والذين كذبوا بأدلتنا وأعلامنا فجحدوها ولم يتذكروا بها سنمهله بغرته ونزين له سوء عمله حتى يحسب أنه هو فيما عليه من تكذيب بآيات الله إلى نفسه محسن. ثم يأتي نستدرجهم، يقول أصل الاستدراج اغترار المستدرج بلطف من حيث يرى المستدرج أن المستدرج إليه محسن حتى يورطه مكروها. حتى أشرحها لكم ببساطة. نستدرجهم يعني نحتال عليهم بشوية بشوية بمكر. أيوة القتل كويس، أيوة هو هيقتل قرب يقتل قرب. نستدرجهم، نجره بشوية بشوية. من يقوم بهذا الفعل؟ الله. وأملي لهم إن كيدي متين. أنا لما بعمل شيء بعمله متقون. إن كيدي، الكيد هو المكر بحسب تفسير الطبري، وقوله متين يعني قوي شديد. أنا مكري تمام التمام. لما أمكر بالواحد وأجيبه بشوية بشوية يفعل المعصية بتقن عملي. أنا مش مثل الشيطان، لأن الشيطان كيده ضعيف. إن كيد الشيطان كان ضعيفا في سورة النساء 76. لاحظوا كيد الله إن كيدي، خلينا نشوف، إن كيدي متين. طب وكيد الشيطان، مكر الشيطان، إن كيد الشيطان كان ضعيفا. مكر الشيطان ضعيف، مكر الله قوي. الله بيغلب في المكر، طبعا لازم يغلب، فهو الله مكره لازم يكون أكثر من مكر الشيطان. بيفتخر على الشيطان إنه مكره هو مكر الله، لكن الشيطان مكر الشيطان. يعني أنت لما تضل الناس هتفشل أحيانا، لأن مكرك مش مثلي. أنا لما استدرج الناس ما فيش حد يرجع تاني خالص، يعني أنا بتقن عملي، يعني أنا أفضل منك في عملك يا شيطان، يعني باختصار شديد. هذا ما يقوله القرآن. بل إن في الشيء الغريب سورة الأنبياء 82، سأبدأ في أخذ المكالمات بعد قليل، أي الأرقام على الشاشة. في سورة الأنبياء ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك، على سليمان يعني. وطبعا في الكتاب المقدس ما فيش سليمان أنه عنده شياطين بيشتغلوا له، لكن في القرآن موجود. وطبعا هو واخدها من extra biblical narratives، يعني في قصص خارج الكتاب المقدس كان يتداولها بعض معلمي اليهود، فهو أخذه وافتكر أنه جزء من الكتاب المقدس. ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين. الله يقول أنا كنت محافظ على الشياطين. الله بيحافظ على الشيطان، ما هو لازم يشتغل لحسابه، فهو هو عامل له انشورنس، هو اللي حافظ الشيطان. قال لك
فسخرنا له أيضا سليمان الريح تجري بأمره، يعني هو اللي كان بيمشي الريح شرق غرب، مفيش مشكلة، رخاء حيث أصاب، والشياطين كل بناء وغواص، كان عنده اللي بيبني واللي بيغوص في البحر واللي بيعمل كده، كلهم شياطين. مين اللي سخرهم؟ الله. الله كان بيحفظهم وبيدي الشياطين، بيديهم كشغالين عند الأنبياء، عند سليمان خاصة، يعني هو اللي بيسخر الشياطين. مفروض انه بينك وبين الشيطان قطيعة، مفروض انه رمز للشر، مصدر الشر، مفروض انك انت مصدر الخير، لا التقاء للخير بالشر، مفروض انه هو يدعو للشر انت تدعو للخير، مفروض هو يدعو للضلال انت تدعو للهداية، مفروض ما انت ما تسخرش الشياطين. سخر الملائكة يا اخي، لا هو مسخر الشياطين ويحفظهم حتى لا يصيبهم اي سوء، بل انه بيرسلهم احيانا. يعني الشيطان، الله لا يقوم بفعل الضلال فقط، احيانا يحط ايده في ايد الشيطان وبيبعته. ان الم ترى، بيفتخر في القرآن، الم ترى، ألم ترى أن أرسلنا الشياطين على الكافرين تأزهم أزة؟ لا شايفين، 100 عمل 100 مريم 83. ألم ترى يا محمد أن أرسلنا الشياطين على أهل الكفر بالله تأزهم، يقول تحركهم بالإغواء والإضلال. تأز يعني نقول له يا شيطان راح عند فلان الفلاني، أزوا وريحوا، أزوا تحركوا بالإغواء والإضلال فتزعجهم إلى معاصي الله، يعني خليهم يعملوا المعاصي بتاعتي، خليهم يعصوني. تخيل المنظر بقى، الشيطان يبعت له الله يقول له روح عند فلان الفلاني خليه يعصاني، أنا بتلذذ بالأمر ده، وتغريهم بها حتى يواقعوها، حتى يعملوا المعصية. أزا يعني إزعاجا وإغواء، تأزهم أزا يعني تغويهم إغواء. ده انتم مشتركين، ده الضحية بينكم الله يكون في عونه، ده انت اشتركتوا في هذه الحالة يدا في يد. ما الصراع بتاع اسجد ما تسجدش وانا ساغويهم ويقسم باسمه، وفي الاخير حطوا ايدين في ايدين بعض وصار الانسان هو الضحية، هم متآمرين من ورانا واحنا ضحية في هذه الحالة. القرآن بيعمل لك كوميديا سوداء، كوميديا سوداء بخصوص الله والشيطان. قال لك انه الله يجعل الشياطين اولياء للذين يؤمنون، ما بيرسلهمش فقط، بيخليهم يصيروا اصحاب. الاعراف 27 ان جعلنا الشياطين اولياء للذين لا يؤمنون. مين اللي جعل الشيطان ولي للذي لا يؤمن؟ الله نفسه بيتولى هذا الامر. خلينا ابدا في اخذ بعض المكالمات، خلينا نسمع المشاهدين. الو، من معي؟ الو، مساء الخير استاذي الكريم رشيد. اهلا وسهلا. انا جيهان بنيامين من المانيا. اهلا وسهلا اختي، تفضلي. عندي مداخله استاذ رشيد. استاذ رشيد، كان سؤالي على الموضوع المطروح اليوم، هو بانه كيف يفرق المسلم بين الانسان الذي ظله الله والانسان الذي ظله الشيطان. السؤال الثاني، على ماذا سيحاسبني هذا الإله؟ بالضبط. وكيف يتفق إله مع شيطان يضع يده بيد؟ وفي الآية اللي قبلها كان بأنه لفناء هذه البشرية، إذا لماذا خلقنا؟ وعلى ماذا سوف يحاسبني هذا الإله؟ صحيح كلامك مظبوط وكلامك منطقي، وأسئلتك شكرا لك، أسئلتك في الصميم. يعني فعلا كيف يميز المسلم بين الله والشيطان في فعل الضلال؟ لا يميز. الدليل أن المفسرين في كذا آية ما عرفوش من الفاعل، من الذي يزين الأعمال الشريرة، هل هو الله أم الشيطان؟ ما عرفوش من الفاعل، لأن الفعلين يقوم بهما الله والشيطان، يقوم بهما الله والشيطان. خلينا ناخذ مكالمة أخرى. ألو، من معي؟ ألو تفضل. أيوة، معك حبيب من كندا. أهلا وسهلا أخي حبيب. رشيد، أهلا وسهلا. إزيك؟ أنا عندي حابب أربط بس ما بين الموضوع وما بين التطبيق على أرض الواقع. يعني إحنا عندنا
في علاقة وطيدة ما بين الله في القرآن وما بين الفساد في السلطة. واحنا بنشوف الفساد ده على أرض الواقع. يعني ربنا ادى لمحمد استثناءات كتيرة جدا، يعني منها على الأقل يعني الزواج، إن هو التشريع 4، هو بيتجوز بأي عدد، زواجه كمان من زينب بنت جحش. كل الاستثناءات دي هي دي على أرض الواقع اللي بتأسس لفساد السلطة، يعني اللي في قمة السلطة هو اللي من حقه. وكان جبريل هو اللي بيقوم بدور فقيه السلطان، كل ما يبقى محتاج حاجة جبريل يفصلها له، زي ما احنا حاليا بنشوف بالفقهاء السلطان اللي موجودين على أرض الواقع. صحيح. الدستور يفصل على حساب الرئيس أو الزعيم، أو أحيانا هو فوق القانون وفوق الدستور. بالضبط، ما هي دي صورة محمد. فهو دي هتلاقيها على أرض الواقع، هتلاقيها في كل الدول العربية، الدول الإسلامية المتمسكة، كل ما يتمسك بالإسلام أكتر. إيه رأي حضرتك في الصورة، الموضوع اللي بنطرحه في هذا اليوم، إنه التقاء الشيطان والله في نفس الأفعال في القرآن، ما تعرفش تميز من يقوم بمن، بل وتتساءل ما دور الشيطان في هذه الحالة إن كان الله يقوم بكل هذه الأفعال؟ هو أقرب الله في الإسلام هو أقرب إلى صورة الشيطان في المسيحية. يعني فهو يعني أحيانا بيبان، يعني حتى لما بيستخدم كلمة رحوم، رؤوف ورحيم، بيستخدمها أيضا لما بيبقى عايز يديله استثناء، لما تخشى الله والله أولى أن تخشى والله رحوم. يعني حتى رحيم بتيجي بمعنى سيء جدا، بمعنى صهين طنش. أنا بقول لك كده، هم أنت هتاخد على الناس، أنا اللي بقول لك. فهو أقرب، هو أنا أعتقد أنه صورة مهمة جدا للواقع بتاعنا. لأن مثلا لما نقول الله مضل، تأثيرها على الواقع إيه؟ هو فعلا حسب القرآن ضلل المسيحيين، راح ننزل واحد مكان المسيح ودار خلاهم لبسوا في الحيطة، كل البشرية لبسوا في الحيطة. ومكر الله والله خير الماكرين. يعني مكار مضل. طيب ومش بس كده، لما بيجي يقول على عقيدة المسيحيين أن الله لم تكن له صاحبة، ألا يعتبر هذا تضليل؟ ما مش مشكلة أن هو يبقى اسمه المضل يعني، بس المشكلة في التنفيذ. يعني تأثير كلمة المضل إيه على أرض الواقع؟ إن هو بيكذب على المسلم ويقول له إن ده الله ليه صاحبة، فبيكون النتيجة شكرا لك نظرهم. أشكرك على التواصل معنا. الفكرة أنه المسلم يقول لك المسيحيون أهانوا الله. من الذي يهين الله في هذه الحالة؟ هل اللي اعتقد أن الله تنازل للبشر وظهر في صورة بشرية، أم الذي ينسب له أفعال الشيطان؟ من الذي يسيء لله في هذه الحالة؟ أنا أريد أن أفعل. الذي ينسب إليه أنه يضل الناس، أنه يزين لهم أعمالهم القبيحة، أنه يغويهم، أنه يرسل الشياطين لهم، أنه متآمر حاطط إيده في إيد الشيطان. خلينا نكمل في آيات أخرى، وبعدها ناخد لو فضل الوقت ناخد مكالمات أخرى. الله يلقي كلامه للأنبياء، دي ما فيها جدال، إن سنلقي عليك قولا ثقيلا. يعني ده واحد من الآيات اللي توضح أن الله يلقي كلامه إلى محمد كما قال. لكن المشكلة أنه نفس الفعل يقوم به الشيطان، كذلك الشيطان يلقي كلامه للأنبياء. وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته. يعني القرآن يقول أنه أي رسول جاء اشترك في الإلقاء إليه الله والشيطان. الله يلقي له والشيطان يلقي له، فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته. يعني الله يقوم بالنسخ. ما هو في الأول أنت قلت ليس لك عليهم سلطان، يعني وفي الأخير أنتوا الاثنين مشتركين، وفي الأخير يسبب التباس للإنسان العادي ما يعرفش ما هي آيات الله وما هي آيات الشيطان. كيف يعرف المسكين؟ الفتنة واحدة من الأشياء، الفتنة من الشيطان. الأعراف 27: يا بني آدم، يعني الله يحذرنا، لا يفتننكم الشيطان. الله بيحذرنا من الفتنة عن طريق الشيطان، كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما إلى آخره. فبيحذرنا ما اوعوا الشيطان ممكن يفتنكم.
مش الشيطان يفتن الناس، يعني الفتنة شيء شرير يقوم بها الشيطان، فهمنا خالص، خلينا ناخد بالنا. المشكلة أن الله أيضا يفتن الناس، يعني يحذرنا من الشيطان وهو بيفتن نفسه. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون؟ غريب، الناس فاكرين أنه مش هنفتنهم. لقد فتنا الذين من قبلهم، ما أنا بفتن على طول. ليه الناس مستغربة؟ يعني عايزين يعيشوا من غير ما نفتنهم؟ الله، ما أنت حذرتنا من الفتنة، قلت لنا أن الشيطان بيفتننا. لا، ولقد فتنا الذين من قبلهم. مين إحنا؟ ما هو الله بيتكلم. فلا يعلمن الله الذين صدقوا ولا يعلمن الكاذبين. بل يفتن بعض الناس ببعض، وكذلك فتنا بعضهم ببعض. ده مش فقط بيفتن الناس، بيفتن الناس بعضهم بالبعض، ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين؟ أنعام 53. هنشوف المفسرين ماذا قالوا. قال لك الطبري: إنما فتنة الله تعالى بعد خلقه ببعض مخالفته بينهم فيما قسم لهم من الأرزاق والأخلاق. الله قسم الأرزاق عن قصد، تعمل لنا فتنة بيننا، فجعل بعضا غنيا وبعضا فقيرا. يعني لما تشوف ناس جعانة يعني وبتشفق عليها في التلفزيون وهي عاملة مثل الهيكل العظمي، انت مش فاهم الموضوع. دي مسرحية أخرجها الله حتى يفتنا بعضنا ببعض، وجعل البعض قوي والبعض ضعيف، فأحوج بعضهم إلى بعض. يعني ممكن تلاقي واحد ما عندوش رجل والتاني رجل، ما هو الله اللي عمل موضوع كده حتى يعمل لنا فتنة ببعض، اختبارا منه لهم. لما تلاقي حد مثلا في بعض البلدان الأفريقية ما عندهمش شيء يأكلوه، هم تقريبا خلاص الناس بتموت من الجوع، لازم تفهم دي حكمة من الله عشان يفتننا بعضنا ببعض. يعني الله صانع الفتن، كل فتنة حصلت في العالم الله وراها بحسب القرآن. وهنشوف ده في سورة التغابن، قال لك إنما أموالكم وأولادكم فتنة، أولادنا فتنة. إن مرسل الناقة فتنة لهم، الناقة بعتها لقوم صالح فتنة. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة، الله بيبعث لنا الشر. ده فتن الله تتعدى بكتير فتن الشيطان. وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا. يعني تحس نفسك وكأنك متسابق في ماراثون، والله مصر انه يحط لك اكبر الحواجز اللي تسقطك. اموالكم فتنة، اولادكم فتنة، الناقة فتنة، الشر فتنة، الخير فتنة، بعضكم لبعض فتنة. الله، كله فتنة، كله فتنة، كله ضرب، ما فيش شتيمة على رأيهم، كله فتنة. ما تعطوا الإنسان خليه شوية يتنفس. يعني أنت تفتن من جهة والشيطان يفتن من جهة. طب لو سقط الناس في هذا الاختبار وراحوا جهنم، ده مش عيبهم، لأن الفتان الكبير طبعا لازم ينجح. الفتان الكبير هو اللي قائم بالعمل، وكل شيء في الحياة حط لنا فيه فتنة. الله فتن فرعون، سورة الدخان: لقد فتنا قبلهم قوم فرعون. الله فتن سليمان: لقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه، بحذرنا من فتنة الشيطان وهو عمل أكثر من الشيطان. الله فتن حتى داود، ظن أن الله فتن، وظن داود أنما فتناه. يعني الناس صار عندها فتنوفوبيا، أي شيء بيقول لك اوعى الله فتني. داود صار عنده فوبيا مسكين من الفتنة، لأنه عارف إيه اللي حصل في الأنبياء وإيه اللي حصل في التاريخ، وطبعا شاف إنه العمل الذي وقع فيه ممكن يكون فتنة، ممكن الله اصطاده، يعني ممكن الله فتنه. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه، وسورة صاد. يعني باختصار شديد أن الله يقوم بالفتنة وبيحذرنا من الفتنة، بل إن الله يجعل ما يلقي الشيطان فتنة لنا، عوض أنه يشيله. فينسخ الله ما يلقي الشيطان، بينسخه، ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم. ليجعل ما يلقي الشيطان، بيستغل الليفت اوفر من الشيطان اللي قام بنسخه،
فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم، عوض أنه القاسية قلوبهم يرطبها، يحننها، يغيرها، يهديهم، لا، هو يجعل ما يلقي الشيطان في قلوب الأنبياء، لأنه ما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته. فبيستغل ما ألقاه الشيطان بعد ما بينسخه، بيفتن به الذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم. هنا عندي مجموعة من الأسئلة وهي عبارة عن مقارنة، هعملها بشكل كبير حتى تشوفوها. الله والشيطان. الله كما رأينا يضل الناس، الشيطان يضل الناس. الله يزين للناس الأعمال الشريرة، والشيطان يزين للناس أعمالهم الشريرة. الله يفتن الناس في القرآن، والشيطان يفتن الناس. الله يتسبب في النسيان، والشيطان يتسبب في النسيان. الله يملي للناس، والشيطان يملي للناس. الله يلقي العداوة والبغضاء بين الناس، الشيطان يلقي العداوة والبغضاء بين الناس. الفرق فقط أن الله كيده متين، والشيطان كيده ضعيف. من الله ومن الشيطان في القرآن؟ إذا اشتركوا في كل هذه الأفعال 2 3، ده اللي أحصيتها، ما ممكن تكمل وتلاقي أعداد كتيرة، 4 5 6 أفعال على الأقل بيشترك فيها الله والشيطان. الفرق فقط أنه مكر الشيطان ضعيف ومكر الله قوي. يعني لما يضل الله بيضل 100%، ولما يزين الأعمال الشريرة بيزينها 100%، ولما بيفتن 100%، ولما يتسبب في النسيان بيتسبب 100% بإتقان شديد، ولما يلقي العداوة والبغضاء بيلقيها 100%. وبالتالي بيتفوق على الشيطان في كل هذه الأفعال، لأن كيد الشيطان ضعيف، ممكن يفشل. اللي ضله ممكن يهديه الله مثلا، أو تجيله الهداية من شخص مثلا. ممكن اللي زين له أعماله الشريرة يفوق في يوم من الأيام ضميره ويصحو. ممكن اللي فتنه يتصالح في يوم من الأيام، أو يجد الحقيقة، أو ينجح في الامتحان، أو ينجح في البلوى. ممكن اللي تسبب في النسيان إنه يتذكر. لكن لو عملها لك الله ما فيش فايدة. طب من الشيطان في هذه الحالة؟ من الأكثر شرا؟ من الأكثر أذى؟ من الأكثر سوءا؟ ده الشيطان في هذه الحالة له حل. ده الشيطان مسكين مظلوم في هذه الحالة. إذا كان يضل ويفشل أحيانا يفشل، لكن الله لا يفشل أبدا. حاشا لله أن يفشل في إضلال الناس، حاشا لله أن يفشل في إيقاع العداوة والبغضاء بين الناس، بينجح على طول. ما هو نجح بين المسيحيين كما رأينا في المفسرين، خلاهم يتخانقوا مع بعض، وخلى البشرية تتخانق مع بعض. يعني كل الحروب اللي بنشوفها هي عداوة وبغضاء من الله. كل النزاعات الإقليمية هي عداوة وبغضاء من الله في هذه الحالة. كل ضلال، كل فعل قبيح زين للناس من قبل والآن وإلى يوم القيامة هو من الله. طب من الله؟ من الشيطان في هذه الحالة؟ كيف نميز بين الاثنين إذا اشتركوا في كل هذه الأفعال؟ ولماذا المسرحية أنهم في خناقة؟ أصلا أنا شايف أنه بيعملوا نفس الشيء بحسب القرآن. طبعا أتحدث بحسب القرآن، بحسب العقائد التي يعرضها القرآن. أنا شايف أنه الاثنين بيعملوا، بل أن الله ممكن يعطي تقاعد بكل سهولة للشيطان ويقول له أهي تذكرة ذهابا فقط من عندي، وخذ لك راحة طويلة الأمد إلى يوم القيامة، لأني أنا متكفل ومتقن عملي بإتقان. أنا أدعو كل واحدة بيشوفوا هذه الحلقة يصحوا
يصحوا، لأنه ما فيش شيء دمرنا. في عندنا مشاكل وفي عندنا مصائب وفي أسباب كتيرة لتأخرنا وتخلفنا والشيء الذي نعاني منه وكل هذه الأمور. لكن أنا شخصيا وباعتقاد راسخ مني أنه أهم أسباب تخلفنا هي العقائد التي تربينا عليها وتشربناها في المجتمع والمدرسة، وهي هذه العقائد. حين تصير صورة الله مشوهة تنعكس على حياتنا كلنا، ولذلك نجد أنه في نوع من الضبابية. احنا مش فاهمين ما هو الخير وما هو الشر، مش فاهمين مش قادرين نميز ما بين الخير والشر، ما بين الأعمال القبيحة والأعمال الشريرة، لأن الاثنين عندنا يقوم بهم الله. الاثنين يقوم بهم الله. وأنا كما قلت شخصية الله في الإسلام هي شخصية تضم الشيطان وتضم الله في نفس الوقت. إذا كان هذا هو الله عندكم في القرآن فلا تلوموا من يتركه ومن يلحد به ومن لا يريده في حياته. لا أريد إلها يضل، لا أريد إلها يزين لي أعمالي القبيحة. أريد شخص يوعيني لما أفعل شيء قبيح يوريني أنه فعل قبيح. لا أريد شخص يفتن بالناس وعلى الناس وللناس. لا أريد شخص يتسبب في نسياني في ذاكرتي. لا أريد شخص يملي لي. لا أريد شخص في حياتي يستدرجني بمكر حتى أفعل الخطأ. لا أريد شخص في حياتي يلقي العداوة والبغضاء بيني وبين الناس. ولا أريد شخص مكره متين. إذا كنا لا نريد أشخاص في حياتنا بهذه الصفات، فكيف نقبل أن يكون إلهنا نفسه بهذه الصفات؟ أعظم إهانة لله أن يوصف بهذه الصفات، وليس أن نعتقد أنه تجسد كما تظنون. أنا أعتقد أن وضحت في هذه الحلقة ما يكفي. من له أذنان للسمع فليسمع. أنا ما علي إلا الإيضاح وما علي إلا إيصال الرسالة. في الأخير القرار لك ولك. أترككم في رعاية الله. إلى اللقاء في الحلقة القادمة، موضوع جديد ولقاء آخر، وأشكركم. إلى اللقاء.